السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد في الفيديو رقم 21 من الحصص التطبيقيه ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نصوبوا جوج ديال لي زاباراي، نصوبوا كريم انجليز كلاسيك. لوبجيكتيف ديالها باش نحصلوا على واحد لاموس، وابخي غنصوبوا واحد كريم سيترون وغادي نديروا لهم واحد المريج. دونك نحصلوا على واحد لونترومي كلاسي سيترونيل. دونك غيكون اباز باراي سيترون مع بسكوي. حنا غادي نديروا بسكوي برونيز مع واحد لو كروسيون شوكولا ان شاء الله. دونك نبداو على بركه الله. بالنسبه لا كريم انجليز غنبداو بلا كريم انجليز ديالنا. دونك غادي نحتاجوا نسيطروا ديال الحليب، 120 غرام ديال السكر سمول، عندنا 6 ديال الصفر ديال البيض، عندنا 6 ديال ورقات الجيلاتين، عندنا 2 ساشي ديال الفاني. دونك بالنسبه لا تكنيك دو بريباراسيون غنديروا السكر فاني مع الحليب ديالنا دونك à l'ébullition. Voilà. En même temps غادي نحاولوا نبلونشيو السكر ديالنا مع لي جون دوف. دونك ملي تنقولوا بلونشيغ لاباراي هي المقصود بها تنخدموا هاد الجون دوف، هذا اللون ديالو مصفر. دونك تنبقاو نخدموا مزيان حتى كيعطينا واحد لاكولور بيضاء. دائما الحليب à l'ébullition. Donc cuisson ديال la crème anglaise اولا كيفاش on peut contrôler la cuisson، يعني comment on peut contrôler la cuisson ديال la crème anglaise. donc نقدروا نستعملوا deux méthodes، donc soit subjectif اولا objectif. ملي تنقولوا objectif ça veut dire la durée اولا الترمومتر. donc la crème anglaise كنستعملوا فيها الترمومتر، يعني درجه الحراره خاصها توصلنا 85 درجه الحراره. بالنسبه لا ميثود subjectif donc كنستعملوا par la vue par la touche. donc تنقيسوا سباتيل cuisson à la nappe. هنا كنعرفوا دونك ملي كنقولوا نحصلوا على كيسون اناف كنعرفوا لا كريم انجليز ديالنا راها واجده. دونك مباشره كنديباراسيوها في واحد لاباسين باش كنستوبيو لا ملتيبليكاسيون ديال لا تمبيراتور، وكنديروا لها كنزيدوا ليها الجيلاتين دونك باش كنحصلوا على واحد لا كريم انجليز كولي بفوي الجيلاتين. فوالا دونك ملي غنصاوبوا لا كريم انجليز ديالنا من بعد غادي نخلطوها مع كريم سيترون. Ton pourtant ça veut dire la même quantité de la crème anglaise مع la même quantité de la crème citron، وكنزيدوها la crème fouettée presque اللي درنا ايترو كنديروا 700 غرام ديال la crème fouettée. دونك كيف ما كتشوفوا معنا هنايا لي جوندوف ديالنا لا بلونشيسمون ديالنا هي هذه ولات مزيانه. دونك غادي نشوفوا الحليب اللي ديجا حطيناه à l'ébullition. دونك غادي نحاولوا نكبوا الحليب ديالنا دائما وحنايا كنخلطوا. دونك هنايا لوبجيكتيف قلنا كنكبوا الربع جوست بور ايطوندر هاد لاباراي هادي. دونك باش كنطلقوا لاباراي ديالنا دائما وكان ايفيتيو لا كواغيلاسيون ديال لي زو. دونك ايفيتيو ان البيض ما يتحرق ما يطيب ليناش. فوالا دونك ندوزو مباشرة كويسون على ناب. العافية تكون مهيلة. دونك كنميلونجيو سو فورم دو لا 8 كيف ما ديجا طرقنا لا كريم انجليز في الفيديو ديال بافاوا غوباني. دونك كنحركو سو فورم دو لا 8 تلقى ديال لا كاسرول. دونك على ناب قلنا ملي تنديرو الصبع ديالنا وتيبقى لنا يعني لا طراز ديال الصبع ديالنا ما كتهبطش مع هاد لي زيكوم كلهم تيتحيدوا. دونك تسوي لنا واحد لا كريم انجليز اللي هي ثقيله واحد شويه خاطره. مباشره كيف ما قلنا كنديباراسيوها وكنزيدوا فيه الجيلاتين. دونك خليوكم معنا بما جوجنا لا كريم انجليز ونرجعوا نشوفوا ان شاء الله لا تكنيك دو بريباراسيون. دونك لا كريم ديالنا كيف ما كتشوفوا تقالت شويه. دونك صفات لي زيكوم ما بقاوناش. دونك نشوفوا لا كويسون انا فوالا. دونك الصبع ديالنا كيف ما كتشوفوا بقى مطراسي. دونك لا كريم ديالنا انجليز واجده. نزيدوا لها لي فيه الجيلاتين ديجا ترومبي ولا ديلاي في الماء بارد. دونك تنحاولوا نحركوها باش تذوب او ميم طون تنحاولوا نبردوا لا كريم انجليز ديالنا لو تام فاني. دونك فاني اون كريم ولا اون صوص اللي هي سخونه كنقولوا كنحركوها جوسكا لا ريفروديسمون ديالها. دونك سيروميي لا كريم جوسكا لا ريفروديسمون. من بعد غادي ندوزوها في الشينوا مباشره وغادي نخليوها
تبردنا في الثلاجه. دونك ندوزو مباشره نشوفوا لا كريم سيترون ديالنا اللي غنصاوبوها اليوم. غوسيت جديده، طريقه جديده، كريم سيترون اللي غنطيبوها في بان ماري ان شاء الله. ندوزو مباشره نشوفوا لا كريم سيترون فاصون بان ماري. دونك كريم سيترون غادي نطيبوها ان شاء الله في بان ماري. دونك غادي نحتاجوا 200 غرام ديال الزبده، 250 غرام ديال جو دو سيترون، 300 غرام ديال سنيده سكر سمول، وغنحتاجوا 8 ديال البيضات. دونك غادي نديروا جو دو سيترون مع الزبده اللي عندنا مع سكر سمول. دونك غادي نديرهم بان ماري وغنخليهم تنحركوا مره بيان سور جناب حتى كتذوب لنا الزبده. دونك لا فونت كومبليت ديالها. ابخي عاد كنزيدوا البيض شويه بشويه كيف ما درنا في لا كريم اونغليز، يعني الليكيد كنزيدوه على البيض وتنحركوا باش ما يطيبناش البيض، باش ما نطيحوش في لا كوغولاسيون ديال لي زو. ابخي كنرجعوا كلشي لا باسين وتنبقاو دائما كنحركوا في بان ماري. دونك حتى كتجمع لنا لا كريم سيترون ديالنا، وحتى هي نقدروا نكونتروليو لا كويسون ديالها بكويسون على ناب. دونك نديروا لاباري ديالنا فوالا في بان ماري. دونك تنحركوها وتنخليوها دونك حتى كتذوب الزبده، مره كنحركوا حتى كتذوب الزبده. خليكم معنا باش نشوفوا البقيه ديال لا غوزيت ان شاء الله. دونك من بعد ما ذابت لنا الزبده غادي نشوفوا مباشره دونك الخليط ديالنا. بسم الله. كيف ما كتشوفوا دونك الخليط ديالنا هو هذا. دونك اباراي دونك متجانسه فوالا ديال جو سيترون كيف ما شفنا في الاول ديال الفيديو، جو سيترون سكر سمول زبده. دونك دابا غادي نزيدوا ليها دونك لاباراي ديال البيض. غنحاولوا ندخلوا ليها واحد شويه ديال الخليط اللي سخون اللي فيه جو سيترون والزبده وسنيده قبل. دونك خصنا نخلطوا لاباراي ديالنا ديال البيض، نرجعوها اون سول ماس. دونك دو بريفيرونس دونك نكبوا غير شويه بشويه لان لاباراي بيان سور درجه الحراره ديالها مرتفعه بزاف. دونك الا كبيناها كلها تقدر طيب لينا البيض. دونك نقدروا نطيحوا في لا كواغيلاسيون دي زو. دونك هنا كنكبوا شويه بشويه باش كنحاولوا لي زاباراي بجوج يتادابطوا لنا مع واحد لا طومبيراتور موين. فوالا دونك الخليط ديالنا ساليناه. دونك غادي نرجعوا بان ماري دائما اون روميون. دونك دائما خصنا نحركوا حتى تقل لا كريم ديالنا. بيان سور كيف ما قلنا نقدروا نشوفوا لها لا كويسون ارناب حتى هي. دونك رجعوها للبان ماري. بيان سور بان ماري ما خصوش يديباسي لنا 55 دوغري على حسب البيض. المرحله اللي غادي نزيدوا فيها البيض دونك خاصنا ما نحبسوش على التحرك باش ما يطيب ليناش البيض. دونك خليكم معنا حتى توجدنا لا كريم سيترون ديالنا ونرجعوا نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نمزجوا بين كريم سيترون وكريم اونغليز. دونك نشوفوا مباشره لا كريم ديالنا كيف ما كتشوفوا. دونك طيبنا في بان ماري 55 دوغري يعني 55 درجه الحراره. دونك كيف ما كتشوفوا لا كريم سيترون ديالنا عطاتنا واحد لا كونسيستونس دونك مزيانه على ناب. دونك غادي نديبراسيوها مباشره. دونك نديبراسيوها في واحد لا باسين. بيان سور خصنا نصفيوها وكنخليوها تبرد. تنديروا لها السلوفان او كونتاكت ديريكت مع لاباري دونك بور ايفيتي لا فورماسيون ديال لا كروت. ابخي ملي كتبرد لا كريم سيترون ديالنا وكذلك كتبردنا لا كريم اونغليز كندوزو ديريكتوم البوزاج كيف ما قلنا. تنديروا لو طون بور طون قد لا كريم سيترون قد لا كريم اونغليز. عطينا مثال ايطرو كنديروا فيها 700 غرام ديال لا كريم فوتي. دونك خليكم معنا تبردنا لا كريم سيترون ورجعوا نشوفوا البقيه ان شاء الله. دونك من بعد ما صابنا لا كريم سيترون ديالنا صابنا كريم اونغليز بيان سور بردو عبرنا 200 سكوند دو شاك كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك هادو تنخلطوهم فوالا. من بعد غادي نمونطيو تقريبا 200 غرام ديال لا كريم فريش. دونك البسكوي برونيز ديالنا كيف ما كتشوفوا هذا قلنا في الاول ديال الفيديو باننا غادي يكون واحد البسكوي هو ديجا برونيز ديجا دوينا عليه ماشي مره ماشي جوج. دونك غترجعوا غير لي فيديو يعني اللي قبل ان شاء الله غتلقاو لا غوسيت بطريقه التحضير. عندنا لو كروكون. دونك الجديد هو هذا لو كروكون هذا. دونك هنايا ذوبنا الشكلاط مع البخاليني وغادي نحتاجوا كذلك لي بايتي فيتين. دونك العلاقه اللي كتجمع بيناتهم باش تعقلوا عليها 1 2 3 يعني الكميه ديال الفيتين النص ديالها تنديروه الشكلاط والنص ديال الشكلاط تنديروه بخاليني. مثلا عندنا 300 غرام
150 غرام، في البخاليني 75 غرام. دونك ديجا الشكل ذوبناه على لافونس مع البخاليني. دونك باش نربحوا الوقت غنزيدوا الفيتين ديالنا كله. فوالا دونك الفيتون ديالنا كيف ما كتشوفوا واجد. نقدروا نزيدوا معاه لي زامون كونكاسين، نقدروا نزيدوا معاهم بيان سور طوريفي، يعني اللوز محمر ومهرس طريفات صغار مرصوات صغار. نقدروا نزيدوا معاه حتى شويه ديال الكركاع، يعني حتى هو مقطع بوتي دي. دونك خليكم معنا باش تشوفوا الطريقه كيفاش غادي نديروا واحد لاكوش تري فين على لا سيرفاس ديال البرونيس. فوالا دونك ندوزو نديروا الكوش ديالنا كروكون اللي صاوبناها توتالور. دونك تنحاولوا ما امكن نبريسيو الكوش ديال الفيتين ديالنا فوق البسكوي برونيز. دو بريفيرونس بالنسبه للبسكوي برونيز يعني نحاولوا ما امكن ما نطيبوش يعني لا كويسون كومبليت ديالو. دونك نخليوه واحد شويه كيجي مويلو رائع. كذلك الفيتين دونك تنحاولوا نديروا واحد لاكوش ما تكونش تري فين وما تكونش عاوتاني ايبي، يعني ما تكونش غليظه بزاف وما تكونش رقيقه بزاف. تقريبا تكون قل من الفوليوم ديال البسكوي ان بو بري واحد شويه تقريبا. فوالا دونك تمشوا بهذه الطريقه هذه او ميم طون. دونك نستغلوا الوقت ونطلعوا لا كريم فويتي ديالنا. من بعد المونتاج ديالها غادي نضيفوا ليها الخليط اللي درنا في الاول ديال لا كريم اونغليز مع لا كريم سيترون. دونك بيان سور كريم اونغليز كولي، دائما تنهضروا على اونترومي سيترونيل. فوالا كيف ما كتشوفوا درنا الطبقه ديالنا. دو بريفيرونس نخليوها في هواء طلق واحد الساعه حتى ساعتين ديال المكانه باش تنشف مزيان لاكوش ديالنا ديال البخاليني وشكرة الفيتين تشد راسها. سينو تندخلوها الثلاجه واحد 5 ديال الدقائق. دونك غادي ندخلوها الثلاجه 5 ديال الدقائق تشد راسها فيت في ونخرجوها باش نشوفوا المونتاج والديساج النهائي ان شاء الله. دونك بعد ما خلينا الطبقه ديالنا ديال الفيتين تبرد لا كريم فويتي ديالنا بريسك مونتي. دونك غادي نكبو الخليط ديال لا كريم اونغليز مع لا كريم سيترون وما نخلوش لاباراي يدور بزاف سينو غادي تولنا لنا لوغو ديال السيترون يعني اللوطو ديالو طالع بزاف. دونك لوبجيكتيف عندنا هنا غير تخلطنا لاباراي. فوالا فوالا دونك ندوزو نعمرو الكاطو ديالنا. راه كيف ما كتشوفوا لاباراي سيترونيل واجده. بسم الله.
فوالا دونك الكاطو ديالنا واجد. نقدروا نخلوه بحال هكا، نقدروا نضربوه سوفاج، نقدروا نديروا له واحد كلاصاج ميغوار اولا كلاصاج نوتر. دونك نخلوه يتكونجلا ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال التزيين. دونك بالنسبه للونترومي ديالنا اللي صبنا اليوم اونترومي سيترونيل هو هذا كيف ما كتشوفوا. دونك ديموليناه درنا في لي بور واحد شويه ديال بودره كاكاو. نقدروا كذلك نصاوبوا لي شيبس ديال السيترون. دونك تنضربوا لي سيترون في طرونشوز دونك اللي خصهم يكونوا تري فين، وكنبوشيوهم في واحد السيرو اتروم قد الماء قد السكر على 3 ديال المرات. يعني تنبوشيوهم حتى كيشربوا ديك الحلاوه وكنصفيهم ونعاودوا نفس السيرو. دونك نفس العمليه 3 ديال المرات. ابخي كنكملوا له لا كويسون في الفور دونك حتى كيولوا يعني دي شيبس نيت ديال الحامض. دونك لوطرومي ديالنا نعاودوا نذكروا اللي كيتكون من بسكوي برونيز، ودرنا فيه اباراي سيترونيل اللي جمعتنا بين اون كريم سيترون فاسون باماري كويسون اناب مع لا كريم انجليز كولي دونك بليس لا كريم فويتي. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، نتمنى ان الوصفه تكون يعني كانت خفيفه ديال اللي يكون كانت سهله. دونك موعدنا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.